راح للدار، كي راح للدار خملها وقاسها عند دار باباها. الحكم الاول، الجلسة الاولى ما حضرتهاش، غيابي. الجلسة الثانية حضرتها وحلفت على المصحف باللي ما هم متصورة، ما هم les vocaux تاعها. الجلسة الثالثة خرج الحكم راجلها باللي هذوك الصور تاعها، وحتى السيد اشهد باللي كانت معاه. والمهم يعني انا غاضتني استغليتيني، انا اللي غاضتني استغليتيني. اكي عارفه فمي حار، انا شينه وما نتعاشرش ومانيش بنت ناس ومانيش بنت فاميليا، بصح الحق نوقف معاه. راكم عارفيني انا على روحي نكذب، بصح على الناس ما نكذبش. على روحي نكذب بصح على الناس ما نكذبش. انا فاش غاضتني على جيتي واستغليتيني ودخلتي لي 6 وفي 7 ومنا ومنا ومنا، وصرتك انتي دايرة كاع هذا الشيء. وكاين واحد ال vocal ذاك نسمعها لكم صوتها.